السلام عليكم لا فامي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وعندكم شويه المورال يا ربي. بون لا فيديو ديال اليوم كت واحد المشروب اللي فيه الفيتامين سي ناتورالمون. يعني عوض ما كنبقاو ناخذ دوك الفيتامين سي شي هكا في لي ساشي في لي كومبريمي، انا عندي الوصفه ديالو طبيعيه، يعني تقدروا تاخذوه طبيعي. وهاد الوصفه هادي يعني ما فيهاش بزاف ديال الحوايج، يعني مكلفه. داكشي اللي كاين عندنا في الدار، اللي كتطلب ليمونه، ان اورانج، ان سيترون حامضه، دي جونجومبر فري، السكنجبير طري، العسل، ودولو شود، الماء دافي، سيتون. هادشي اللي كيتحتاج: الليمون، السيترون، جونجومبر، الميال اي لو. ان شاء الله. هاد المشروب هذا يمكن لكم تاخذوه في اي وقيته بغيتو. وراكم عارفين فيتامين سي اللي شي حاجه ضروريه مزيانه للجسم ديالنا، سيرتو في هاد البيريود هادي اللي صعيبه علينا وعلى الجميع، واللي ما زعما اللي ما عندنا ما نديرو الا نقويو المناعه ديالنا. وهاد الوصفه هذه راه كتقوي المناعه، وكنتمنى التوفيق من عند الله. الوغ ملي كنبغي ناخذوها كتاخذوا شي قرعه ولا بوكال ولا شي حاجه، المهم كلشي شوز اللي كي سو فيرم بيان. بون حتى تاخذوا، قلت لكم كما قلت لكم داك القرعه ولا داكشي اللي عندكم. بون انا هادشي عندي راه ديجا مقطع باش ما نضيعش الوقت. كناخذ السيترون اللي ديجا راه قلت لكم مقطع اون دي ترونش هكا، كنديروهم هما الاولين. السيترون ها هو الاول، كنديرو حتى هو لي ترونش حتى هما ديال الليمون. وراه كنعرفوا ديجا الليمون والسيترون راه ديجا فيتامين سي دوريجين بلا ما نزيدو عليه حتى شي حاجه. بون كنحاولوا نخلطوه بحال هكا صافي. وكنزيدوا عليه واحد راس المعلقه ديال السكنجبير جانجومبر فري، واحد راس بالحكاكه. ها هو انا ديجا عندي راس المعلقه با بلوس، ناس كوميم لا دوز غير هكا، غير من راس المعلقه غير قد هكا. كتعرفوا ديجا السكنجبير راه مهم، والفوائد اللي فيه راه شي حاجه مخيره لو كور ديالنا. راه انتي اوكسيدون، انتي انفيكسيون، زعما زوين، شي حاجه اللي زوينه. وكي ريدوي لي توكسين دي كور. المهم كاع الفوائد كاينين فيه هو لو سيترون. ابري صافي كنزيد العسل كيبقى على حسب لوغو ديالكم. انا المهم بوغ موا كندير 2 كويير، وانتوما على حسب اللوغو، على حسب الذوق ديالكم. بغيتو ديروا معلقه، بغيتو ديروا جوج. كنصح كاع اللي عنده الديابيت وداكشي ما يدير كاع والو، ما يديرش العسل لا والو، يخلي غير هادشي هكا ناتور، حتى هو راه مزيان. والسكنجبير راه كيعطي داك كيلبب داك هاد الميلونج هذا. صافي كندير هكا شويه المهم العسل. انا كنزيد شويه ديال الحلاوه، كنزيد عليه شي حاجه حلوه، غنزيد واحد شويه فوالا. اي ابري كنكب هاد الماء اللي مغلي، ها هو راه مغلي، كنكبو على هاد الشيء صافي. فوالا ابري نتوما خلاص كديروا لا كونتيتي اللي بغيتو نتوما. المهم انا هاد الشيء اللي كندير هكا صافي، وكنغلقو مزيان فيرمو بيان، وكتميلونجيو هكا، تميلونجيه مزيان هكا. اوب صافي راه كتميلونجيو صافي، كتخليوه انوي هكا ابار ديجا. والصباح صافي ان شاء الله حتى كيبرد كاع وداكشي، وديروه في الثلاجه. صافي فاش كتبغيو تكونسوميوه تجبدوه، صافي كتجبدوه وتشربوه. راكم عارفين اي حاجه دابا واخا يكون عندكم شي تريتمون ولا دي كومبليمون اليمونتير وداكشي، الا ما كانش داك الفيتامين سي ما كيديرش ليفي ديالو. وهو بعدا اون بليس شي حاجه كي كتهيدراتي، سا هيدرات لو كور.
راكم عارفين هذا الشيء. هذا الناس اللي ما كتشربش بزاف يعني راه حتى هذا مزيان، زعما كيعطي واحد الليونه للكور الجسم ديالنا. وهذا الشيء راه كله مزيان، راه كاع فيتامين سي، العسل، الليمون اصلا شي حاجه مزيانه. الماء اللي سي لافي، اللي ما نقدروش نعيشوا بلا الماء. الماء يعني سي الحياه، يعني غير داكشي غير طبيعي وصافي. وكتبقاو كل نهار كتشربوا داك الكويس، عوض ما غتاخذوه في لي كومبريمي ولا في لي ساشي، كتاخذوه هكا طبيعي. والصباح انا ها هو راه ديجا عندي مصاوب ديجا. وفي الصباح ملي ان شاء الله ولا كتبغيوه النهار كله كيعطي واحد الطاقه. لي فيتامين سي راه كيعطيه لكم، ها هو كيعطيه لكم هكا واحد المشروب كتشربوا داك الكويس ديالكم. الا كاين اللي كيبغي ينسمو يزيد عليه شويه الماء زهر راه كيزيد عليه. اللي بغى كاع يزيد حتى على هاد لي برودوي هاد الشيء كله، يزيد عليه حبه ديال الفريز. راكم عارفين الفريز حتى هو كله تا هو فيه لي فيتامين سي، حتى هو يزيدو. زعما نتوما واللي بغيتو تكتفيو بهذا الشيء راه بهذا الشيء. وها هو في الصباح كيعطيكم بحال هكا ملي كيبقى زعما ديك 4 ايام ولا 5 ايام في الثلاجه، كل نهار كتجبدوا داك الكويس كيعطيه هكا هاد الكويس هكا صافي وكتشربوه يعني. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الشيء. وزعما هاد الشيء اللي كندير انايا راه بغيت نتقاسمو معاكم، ونتمنى يكون عجبكم. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. وميرسي، والسلام عليكم.